اسمي وانت ايش اسمك؟ العاشر الثاني. ايش اسم اخوكي؟ وليد. وليد، سلام عليكم. انا ما شفتكم قبل هالمرة، وين بيتي؟ كنا هون، كنا هون جديد. تعالي معي. ماما ما تسمح لي. طيب اقولي لأنك بس ندخل عندك. ماما ماما. نعم. ماما في جيران جداد بصير يدخلوا لعنا. أنا جيران جداد؟ جيران جداد تعرفت عليهم هم. لحقتي تعرفتي جيران غريب، ما بنعرف حدا، ما بنقدر ندخل تعرفت عليهم. انت تعرفتي عليهم؟ هلا وقت كنت على الشباك شفتها عم بيلعبوا، تعرفت عليهم. جايين جديد لهون؟ ايه، خلي بصير يدخلوا لعنا. الله يوفقك. خليهم يدخلوا. رايحة افتح لهم الباب. okay. تفضل. اهلا وسهلا. ما شاء الله. اهلين وسهلين. شو اسمك؟ شاد. عاش الاسامي. وانت؟ وليد. عاش الاسامي. شام ووليد. ما شفتكم انا قبل هالمرة، وين بيتكي؟ سكننا هون جديد. والله ما شاء الله. اهلين وسهلين. بتروحي على المدرسة؟ ايه بروح. كم صف انتي؟ ثاني. انتي بتروحي على المدرسة؟ ايه. انا صف ثاني. شو بتحبوا اضيفكم؟ اهلا وسهلا بضيوفنا الحلوين رفقات اسيل. ما بدنا شيء. ما بصير، جيتوا لعنا ما بصير. رح اسوي لكم بوشار، الاولاد كلهم بحبوا البوشار. انت بدي اسميك الوجه الضاحك، من كثر ما وشك بضحك بدي اسميك الوجه الضاحك. انا رح اسوي لكم بوشار. ليش هيك عامل شعراتك؟ ما حلوة. أنا بحب هيك لأن الدنيا شوب ماما بتطب لي إياهم. إيش هالحركة هاي؟ قول ما جبت لكم بوشار. تفضلوا. كلي انتي ورفقاتك عسل. بدكم شي صيحي لي انا بالغرفة. okay ماما. تفضلوا مدوا ايديكم. اوف، ايش هذا البوشار؟ ما بتاكل هيك. والله عبوا الدنيا هدول. ليش هيك عم تاكلوا؟ ليش هيك بناكل البوشار؟ ايش هذا عبوا الدنيا؟ مو هيك الواحد بياكل، هيك بياكل. يلا انا جاي. ماما تعي شوفي ايش ساووا. شو ساووا؟ عبوا الدنيا بوشار. معلش هلا جيران وجايين لعندك ضيوف، ما في مشكلة، شيليهم، روحي لميهم، روحي خلص اقعدي معهم، معلش اقعدي معهم. حبيتوا البوشار؟ ايه. صحة. سولي خلص جيران خلص، يلا عارفة العبي معهم كلي. بكرة ما بكرة كمان ما في. لا ما تصير تمسحوا بغراضكم، لازم نغسل فيه زيت أو تمسحوا بحالة معطرة. ماما خلصنا أكل. يلا جاية. أوه شو هاد؟ صحة؟ ما عندك ألعاب؟ خلينا جيبيهم، خلينا نشوفهم. ايه عنا. استنى استنى بدنا نشيل البوشار. أبو ايش هاد؟ نكد الدنيا. انت هلا وليد بيدخل بقلب الكرتونة كمان. أبو ايش هاد؟ نكد الدنيا. لا هيك ما بصير، شوي شوي. انت ايش دخلك فينا؟ لا تخربوا الألعاب، بدكم ألعاب لا تلعبوا فيهم ولا تخربوا لي إياهم. انت ايش دخلك؟ احنا ايش ما بدنا نسوي. انت ايش دخلك؟ نحن ايش ما بدنا نسوي. ماما تعال شوفي شو بألعابي. يا ماما جيران، وانت قلتي لي cute وقلتي لي شو اسمه كثير cute وحبيتي تدخليهم، روحي العبي معهم، بس قولي لهم ما هي هيدا، هدول رفقات يعني، روحي العبي معهم، شو بدك تسوي؟ هاي لعبتي المفضلة الباربي، ليه كسرتيلي إياها؟ أنا هيك بدي أكسر الألعاب. هاي أنا وصغيرة عندي هاي اللعبة. ليش هيك عم تعملي؟ أنا هيك بدي ألعب الألعاب. لا ما بصير هيك تعملي، الجيران بيعصبوا. الجيران بلا شيء. روحي جيبي لي بلا. حاضر على راسي. عنده استنى تفضل. لا ما بصير هيك. اوف يا اوف يا خلينا خلص ما بقى بدنا نلعب، تعالوا نلم الالعاب. لا لسه ما لعبنا شيء، لا بدنا نلعب لسه ما لعبنا شيء. هلا أمكم تسأل عليكم ما تأخرتوا على البيت؟ لا لا ما بتسألي، نسأل عليك. ماشي. إيش هذا؟ ضحكت علي اللعبة؟ إيه ضحكنا عليكي، عملنا فيكي مقلب. ما رضيت صار يعني ما صار شيء. روحي جيبي الألوان، ما عندك ألوان؟ لا عندي، معناتها روحي تجيبيهم. هلا ايش تسوي فيهم اذا جبتهم؟ ماما ما بعرف وين ماما مخبيتهم رافعتهم. انا ايش بدي؟ انا بروح بجيبهم، انا بروح بجيبهم اذا انت ما تجيبيهم. لا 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 استنى، ما بصير تدخلي على الغرفة، ما بصير تدخلي على الغرفة بدون إذن، اطلعي. انت ما تدخلي هون، حطيتيهم بهالسحابة، ليش عم تخبيهم علينا؟ وش هاد؟ روح جيبي بطاريات، هذا شلون بتشتغل؟ ما عنا بطاريات. اوف. خلينا نطلع. لا. تعي عملتي. لا لا ما بدي مكياج، كتر خيرك. لا تعي ليه؟ لا ما بدي كتر خيرك، لا لا ما بدي كتر. تعي عادي هون. ما بدي ما بدي ما بدي ما بدي ما بدي ما بدي. شوفي شوفي يا بنات، ليش صوتكم طالع؟ شوفي ليش صوتكم طالع؟ ما شوفي بدي. تمكيجك؟ ما بدي. خليها تمكيجك رفيقتك، خليها تمكيجك. ما بدي. تعي خليها تمكيجك، تعي مكيجيها، بتعرفي تمكيجي؟ طلعي السولة، شوفي ايش قد cute. شوفي مين مكيج، مين حط لك هذا المكياج؟ انا. انت تمكيجتي حالك؟ ايه. شوفي ايش قد cute، بتعرف تمكيج، خليها تمكيجك. قاعدة على الكرسي. ماما ما بدي. لا شوفي مكياجها حلو، شكلها بتعرف تمكيج، طلعي ما شاء الله عليها. خليها تمكيجك لنشوف. بشرتك كثير جافة، بدك مرطب. لا ما في شي بشرتي، ما في داعي للمرطب. لا بده. لا ما. روحي جيبي كريم من عند امك. ماما ما عندها روحي كريم. روحي خلص. جيبي، روحي جيبي الكريم مشان بتساوي لك وجهك ابيض. خلينا اشوف. لا استني المساج النهائي. خلينا اشوف. لا ما في تشوفي للاخير، ضل بس المسكرة. هلا هيك خلصنا السلطة. جاهزة غمضة بس هلا افتحي افتحي. ايش هذا استويت فيني؟ صرتي مثل القمر. ايش شو انا ماني مثل القمر، مثل المهرج. ما عم بدك مكياجي انا بسويهم لأن ما لما انا بسوي لهم مكياج بيعجبهم. هلا اذا انا جبت لك، هلا عملت لك مكياج بدك تقبلي؟ لا انا مكياجي خاصة. إيه بكتر لك اكثر، خلي تطلعي اميرة اكثر. وبمسك نفس بمسك نفسي بخلي انفك ينزل دم. ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مين هاي؟ إيش هاد؟ ليش هيك مسوية بحالك؟ هاي الضيفة شام عملت لي هيك بوجهي. ايه ليش عملت لك هيك بوجهك؟ هي بتسوي مكياج للفنانات السينمائيات. بتعرفي ايش صاير فيكي؟ فعلا صايرة انت مثل الفنانة السينمائية بهالمكياج، شفتي حالك؟ طالعة غير شكل. ايش عم تحكي؟ ايش عم تحكي؟ سويت لك سولي، سويت لك مكياج مهرج، معلش هي رفيقتك، معلش تحملي رفيقتك، سويت لك مكياج مهرج، مهرج صايرة طالع. وانت يا فصعون عم تضحك علي يا فصعون؟ انت شو عم تسوي باخوي؟ يلا روحي. ولا عم تتفجرني، انت ما دخلك. وانت ما دخلت باخوي، يلا روحي من هون. هذا بيتي ما بيتك. ايه انت ما دخلك. دخلني ونص، هذا بيتي مو بيتك، انا بتدخل فيه. والله لما تنزل عنا بدي اقلعك، خليكي تبكي. بعض. آسف لأني سويت. وأنا كمان آسفة لأني سويت. ولهون بنكون وصلنا معكم. نكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا حبيت الفيديو لا تحطوا like و share و subscribe. والله من لكم bye. حبيتوا هذا الجيران السائلين؟ في عندكم هيك جيران مثل شام ووليد؟ لا. لا ما في عندكم. هذا كله تمثيل عنا شام، جيران جداد جايين لعنا على الحارة، سكنوا عنا بالحارة. ووليد حبابين وشطورين، بس احنا حبينا نساوي لكم فيديو شو تمثيلي اللي هن ما بيساووه هيك. وهي أسولة سوت لها مكياج غير شكل، بتساوي انت للنجمات السينمائيات مكياج، ما شام مو سويتيها غير شكل لأسول. والله bye bye. هلا رح نقول يا جماعة احتمال هذا الفيديو ينزل على قناة جديدة. ليش؟ لأنه هديك القناة محظورة، عم نحاول لترجع مرة ثانية بس ما عم ترجع، واحتمال ننزل على قناة جديدة. وبدنا منكم كلياتكم تروحوا تحضروا تشتركوا، تحضروا الفيديو، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. يلا نقول bye.